السلام خوتي خواتاتي، كي راكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي داير؟ معز عليكم شويه؟ كي بقيتو مزيانين؟ كي بقاو الموات الباوات الخوت الخواتات، جميع المشاهدين اللي كيشاهدوني، الله يجعل سيدي ربي يفرحكم ويعطيكم ما راكم تتمناو. كي المراه كي الراجل كي الولد كي البنت، مرحبا والف مرحبا، واللي يدخل عندي مرحبا به، وكنشكر جزيل الشكر والله يخلف عليكم اخوتي. وكنشكر جميع المشاهدين المسلمين من طنجة للقويره، كاين اللي خلقوا الله في الكون، كنشكره جزيل الشكر. كاع اللي راه عندي اللي ماشي عندي، خوتي الله يجعل سيدي ربي يهز علينا هذا الوباء ويعطينا شي رحمه من عند سيدي رب العالمين، ربي يرحمنا ويشفق علينا وعليكم وكلها. خوتي الله يخلي له مواتو والله يخلي له معز عليه، ونتمنى والله يشافي كل مريض. زعما الصراحه الله هاد النزله راه فاتت على كل دار، زعما كل دار ما يمكنش شي دار وحده اللي ما فيهاش اللي زعما راه متخطات الصراحه. اللي ما مرض له الصغير مرض له الكبير، اللي ما مرض الكبير مرضت مرات الدار الصراحه. زعما انا كشي كاع مرضت المرضى الاولى وقلت راني تهزيت، ولا ولدي عاوتاني مرض بلا قريب، ها هو كاع لدرجه ما راهش يقرا مسكين. ومرضت حتى انايا، زعما لا اله الا الله محمد رسول الله، هادشي اللي نقول لكم. وجيتكم اخوتي بواحد ماشي وصفه في نفس الوقت استفاده انا استفدت بها. شتي الا ترجعوا لديك الفيديو اللي كنت هضرت عليه على ديك الوليد ولد طنجه، الله يرحمه ويوسع عليه مسكين، مرات بهذاك الوليد ديك 3 ايام الصراحه الله فاتت عليا والله العظيم الا مرضت به، بحال اللي جاني الوسواس. والله ماشي جاني الوسواس، الله يحسن العون، انا نحس الله يحسن العون الجميع، الله يرحمه ويوسع عليه، وهذاك السيد الله ينتقم به. راني تما كاينه مسكين، انا مسكين كندير معكم ديك الفيديو بديك الحراره هكاك، وباه مسكين كنقابضو هو كيكح. والحمد لله درك هيا غير هاد العشوب نتاع لي زونفون نتاع البزاوز، زعما الصراحه الله زوينين. انا غادي نقول لكم الاعشاب بحكم يعني الكاميرا مبغاتش تسطالا لي مزيان، بغاتش تهود لي، وولدي راه حدايا اختي ولي طيحها لي عاود. هنايا غادي نقول لكم كاع الاعشاب، ها هي هذه راني كندير لهم بها، هي حالها قبضتها وراني غير بحال اللي غسلتها ولا رديتها، قالوا لي في الميكا تبقى مزيانه، واخا راني دايرت لها هاد السوبيره بها بالغطيطيه ديالها دارتها فيها ملي خليتها في الميكا. هنا خوتي في هذا الكامون الصوفي، ها هو الكامون الصوفي كي داير. الكامون الصوفي فيها العريشات نتاع اللويزه ديال مالوي، هذه ديال اللويزه، ديك العرش تاع اللويزه. فيها ازير، ها هو العرش تاع ازير داير بحال الشكل نتاع العرعر، ازير. فيها الكرويه، فيها الكمون البلدي، فيها البابونج، ها الوريدات نتاع البابونج ها هما، فيها البابونج ها هما شتيهم، فيها البابونج. قلنا الكمون الصوفي، الكرويه، الكمون البلدي، الشيح مزيان للدراري تاع الحنوشه على الميكروب كيقتل كلشي مزيان حتى الكبار. هذاك العرعر ماشي ديك، غادي نقول لكم هذاك السميه ديالو مبغاتش تخرج لي. ازير واحد العريش ماشي بزاف، راه غير هادشي اللي كنقول لكم ديروا فيه غير شويه. انا غادي تشوفوني كي غادي ندير معكم لولدي، غادي نشعل ديك الماء يسخن وغادي نوريكم كي غادي ندير لولدي وكي غادي نديرها. وكنديرهم هكا وكنديرهم له في هكا في البيبرو، كنصفيهم ونديرهم في البيبرو. انا كندير لوليدي العسل الصراحه، كندير له مع هذيك العسل شويه حره، بحال اللي كتسير له مسكين الحلق ديالو. والقابصه ديالها خواتاتي ها هي، هذه راه كنت صيفطوها لي من المغرب دائما، ما كنتش هذه كاع ما كنتش حلتهم حتى مرض لي الولد، صيفطهم لي من المغرب فاش ولدت. هادو ها هما القابصات ديالهم، ها فنين وريها غير حبيبك ها نتوما. وراني غادي نكاميرهم لكم مزيان ونخليهم لكم في التالي باش كي هادو باش تقراو هادو، باش تقراوهم مزيان. راه كاينين فرونسي وعربيه يعني، ها باش تقراوهم مليح يعني اللي خاصو شنو فيهم كاع، وفيهم الاستفاده زعما زوينين، فيهم 150 غرام. ها وماشي غاليين صراحه، ماشي غاليين. هذه كاين هذه بحال كنقولوا الشلوح يقولها المانسينيه كلها واش كيقولوا. المهم فيهم عشوب زعما الصراحه الله ينفعوا يعني زوينين. ها نتوما مخلطين، ها نتوما هي كاين الكمون الصوفي ها هو كتشوفوه مصوف، كاين البابونج ها هو، كاين الشيح، كاين ها هو والحلبه واحد رويس واحد السنيت تاع الحلبه ها هما اللي كيبانوا لكم، ها هما
حيت غير حبات حبات كلشي مخلط ما كيبانش، يعني واخا غادي نجي ندير لكم كل حاجه بوحدها ما غاديش يبانوا. الكمون ديك الكرويه، كاين الكامون البلدي اللي كناكلوه حنايا، كاين ازير، ها هو ازير، ها هو داير بحال الشكل تاع العرعار، ها نتوما خوتي، ها هو، ها ازير، الكاميرا هكا وانا ندور هاك، ها ازير، ها هو الكمون الصوفي، ها هو خواتاتي، باش ندير لكم ونعاود حتى اللي ما سمعش زعما يولي. ها هو البابونج، هاي الورده نتاع البابونج، ها نتوما، ها خاويه، يعني باش كلشي كاين. ونتمنىهم الله يشافي الوليدات، والله يجعل سيدي ربي خوتي يوفقكم. ها نتوما هادشي كامل كاين. وانايا كندير له العسل حره، ندير له غير ديك الرويس نتاع المعلقه في وسط الاخر، ندير له ديك الرويس تاع المعلقه. الا ما كانش عندك هادي ديري غير هادي، بصح حتى هادي راه زويونه ما تحقروهاش. هادي نتاع العسل ديال الاخر حتى هادي زويونه والله. الا فينا شي تاكليها، انا كنت ناكلها بحال تعجبني عاد انا مع الخرينغ الصراحه، وكتعجبني هكا مره نشوف الصوتي بحال ضربوا البرد. راكم شفتوا البارح كنت داير ديك الفيديو الصوتي كي داير، نضربوا البرد كندير ديك المياه سخونه ونخوي فيها ديك المعلقه هكا ونفوتها كتدير. غادي ندير الماء السخون باش نوريكم كي كنديرها لولدي وان شاء الله. انا درت الماء السخون، هادشي اللي كاين. وليداتي ها هما حدايا، الله يجعل سيدي ربي كلها الله يجعل سيدي ربي يخلي الوليدات. وهذا بني المشاهدين، شوفني هزيت غير الكاميرا، شوفني هزيت غير تليفوني، ولا درت فورانا غادا نخرج لبرا ولا شي حاجه كيقول لي المشاهدين، كنقول له لا ماشي المشاهدين، ها خوتي على رقبتي يا بودي سي بون. ايوا الله كنقول لكم خواتاتي، الله يجعل سيدي ربي يفرحكم ويعطيكم باش تفرحوا ويغنيكم ان شاء الله ويستركم ويزخوت علينا هذا الوباء، ويا ربي يحيد علينا الله هذا الغضب. هادشي اللي نقولوا، يا ربي تحيد علينا هذا الغضب. وانا كنشكر خوتي من انحاء العالم، كنشكركم وكنتمنى ان شاء الله يا رب العالمين اللي ما فهمش كلامي يفهم الاخر، الله يجازيكم بخير. وراني وقفتوا معايا وساندتوني، وكنشكر جميع العرب، جميع العرب اللي خلقوا الله في الكون. انا كنقولها ونعاود نقولها خواتاتي، كنشكركم كاملين. ومرحبا عندي في القناه ديالي وفي الكومونتيرات ديالي، ومرحبا بكم عندي مرا وراجل بنت ولد وليد بنت، اللي قد بناتي اللي قد ولادي اللي قد خوالاتي، مرحبا بكم. وكنتمنى تبادلوني الاشتراك. زعما الصراحه حتى انا والله العظيم كنتعاون مع الناس، وكنطلب الله يعطيني الله على حساب النيه ديالي واللي كنبغيه للناس. كاين اللي نعرفهم كي صحاب القنوات، مش صحاب القنوات نبغيهم، داك الشيء كامل ربي اتيني به. هادشي اللي كنقول. ونتمنى ان شاء الله يا ربي كلشي ينجح، كلشي يفلح. اللي ما عندهمش، اللي مازال ما وصلوش ل1000، ان شاء الله يوصلوها وتوصل المليون الف ابوني. وان شاء الله كنتمنى من صحاب القنوات، كنتمنى من صحاب القنوات الكبرى الله يجازيكم بخير، الله يجازيكم بخير، الله يجازيكم بخير، ويخلي لكم والديكم ووليداتكم. ساعدوا اللي مازال ما وصلش ل1000 ابوني. حنا كنهضروا كعامه، ساعدوا اللي مازال، اللي عنده 400 300 200 باغي يطلع. كاين اللي مسكين عاد عارف كيدير يدخل، واخا راه كان محتاج وباغي يعني عنده مصروف كبير، باغي باش يسحقوا، عنده وليدات كيقراو، راه كاري وعنده وليدات يقراو ما راضيش يطلب. راه كاين بحال هاد النوع اخوتي بزاف. الله يجازيكم بخير، ساعدوهم. وشي يدخل عند شي وشي يكتب لشي، الله يجازيكم بخير. كما كنتو حتى نتوما بحالنا، وكنا حتى حنا قبل ما نديروا الاشتراك، قبل ما نديروا القنوات، كنا ندخلوا عندكم ونتابونا ونتابعوكم ونشوفوا حنا فرحانين بهذا، وندخلوا نشوفوا عند الاخر والاخر. حتى نتوما الله يجازيكم بخير. يخص اصحاب القنوات اللي صغارين شي يساعد شي. وانا راه ربي شاهد عليا كنقولها، نهار اللي سهل عليا ربي ويعطيني سيدي ربي راه فوق الراس والعين. ودرك حالا واخا ما راش زعما ما راش طلعت لي القناه ديالي، اللي بغى يجي عندي لداري مرحبا، سوا مرا سوا راجل هو وليداتو ومرتو، مرحبا سوا راجل هو ومرتو، سوا مرا بوحدها بغات تجي على الراس والعين. انا حاجه وحده اللي كنقولها اخوتي ونعاود نقولها، يعني راجل بوحدو باش غيجي عندي وراجلي ما كاينش. نهار الحد بغى يجي عندي، نهار الحد ولا السبت في الليل نهزوه هنايا انا وراجلي، حيت راجلي كي الغايب كيجيني حتى الليل باش نكونوا خوت، باش يقول لك لا راني عييت باش ما بغاتش تستقبلني ولا شي حاجه، ولا زعما غير كتقولها بالعاني. انا مرا بغات تجي عندي بوحدها تجلس عندي حتى سيمانه، مرحبا على الراس والعين. راجل هو ومرته نهزهم هنا، مرا هي وليداتها هنا، راجل هو وليداتو هنا، راجل بوحدو. نهار الحد مرحبا واهلا. السبت يجي عندنا يبات، ولا كان بعيد يجي عندنا السبت يبات ويقيل معنا الحد
مرحبا وهلا. هادشي اللي نقول لكم خوتي، والله يجعل سيدي ربي يوفق كل مسلم ويخلي لكم والديكم ويحن عليكم، وطلبوا معايا الله حتى يشافي لي الله وليداتي ويشافيني سيدي رب العالمين. وهذا خوتي ما تخلاوش عليه لوليداتكم، يعني ماشي غير حنا نقابلوا راسنا دركم، راكم عارفين اخوتي اخواتاتي امواتي اي واحد كيشوف فيا في هذا الفيديو راكم عارفين الصيف كيجمع لنا البرد، لا لينا لا لوليداتنا. يعني الولد كتقولي لا راه الصهد، هو راه ماشي الصهد، واخا هكاك الصهد يعني كنقلعوا لهم ساكن هما جنيباتهم كيجمعوا البرد. ملي كتجي البرد كنبقاو نلبسوا لهم بحال كتقبطي ديك النار وكتطفيها بالماء، يعني هذاك هو المرض ديالو. انا ولدي مسكين والله لا والبارح شفني كيكح مسكين حتى كيبغي يجيب. شنو هنا راكم عارفين فرنسا، واخا فرنسا الدواء وهذه ما كيزيدوكش لي زونفو فوق دو لي بران، لا عطاوك شي حاجه فوق دو لي بران عارفين بلي القضيه راها غراب. وما نزيدش نطول عليكم، غادي نمشي نجبد الماء، ما غادي نقطع ما والو، كلشي غادي تشوفوه بعينيكم اخواتاتي، الله يخلف عليكم. وها هي غادي نديرها لوليدي قدام عينيكم، ها نتوما تشوفوا، ها هي غادي نديرها لوليدي قدام عينيكم. ها هي الخلطه، حيت علاش غادي تشربها ريان سي بون، باش ندير لكم بجوج نقسموا لكم بالما طايب سي بون. وهكا نعطي لوليداتي انتم تسمعوا. ها هما هادشي هذا بحال راني مكثره فيه، هادشي اللي راني دايره دايره لهم بجوج بحال غادي يطلق هنايا. ها نتوما هاب ماما ميرسي ماما، حيت كنديروا له زعما ديجا كنديروا له ميرسي ماما. ها هما خوتي في الساعه كيطلق مع الماء طايب، شفتوا ما كندير لهم السكر كندير لهم العسل. ها نتوما هذا هو البيبرو ديالو فين كندير له، هذا هو البيبرو ديالو فين كندير له. سير جيبي البيبرو الصغيره فين درتيها، شوفوا حطيتها وغير صغيره على هذا غير قد هكا نتاع سي بون. هي حطيتها الحاجه ديالو كيديرها، لا ماشي هذيك تاع الحليب ديالو، هذيك كبيره تاع لاصوب. سمعتي؟ الله يجازيكم بخير والله يكثر خيركم والله يخلف عليكم. ها هي الصفايه كي غادي نصفيهم اخوتي، خليها تطلق وتبرد، وغادي نعطيوها لوليد، غادي نعطيهم لوليداتي. هادشي اللي كاين. وها نتوما خواتاتي، ها نتوما غادي نحلها كاع من الميكا باش تبان لكم مزيانه الكتبه، انما حتى الا جا شي حبيب الله وبغاها نعطيها له، حيت مازال عندي انايا، حيت انا كندير هادشي على الوليدات ديالي. ها نتوما خواتاتي، ها مراش تبان مليح، شوفوا ماما شوتي عندك راه سخون. ها نتوما عاوتاني، ها نتوما خواتاتي، ها نتوما المهم انا وريتكم علاش قديت، الله يجازيكم بخير. انا وريتكم يمين وشمال وكلشي، هادشي علاش قديت، ونبينا عليه السلام والله يفرحكم. وها هي الله شاهد عليا اللي راني غادي نعطيها لوليداتي اصلا، وغادي ندير لهم شويه العسل. انا قلت لكم انا عندي غير شويه تاع العسل الحر، جابها لي راجلي لا صاحبو، وهذه انا كنديرها راها زوينه حتى هي نتاع الاخر، هذه راها زوينه حتى هذه تنفع. ما ديرولهمش السكر باش كتبقى ديك الدواء كيبقى طبيعي. والله يخلف عليكم اخواتاتي، وكنشكركم جزيل الشكر، وشكرا لكم بزاف جميع المغاربه من طنجه للقويره، الجزائريين، مصريين، لبنان، تركيا، الخليج، السعوديه، كاع اوروبا. وكنشكر خوتي الاوروبي كاع المسلمين اللي في انحاء العالم في اوروبا كامله، كنشكركم مرا راجل بنت ولد. الله يجعل سيدي ربي يهز علينا هذا الوباء، باش الناس تمشي تشوف حبابها. راه الناس ما مشاوش هذا العام، كاين اللي عنده حويجاتو تما في البلاد، كاين اللي عنده الملك ديالو، كاين اللي عنده حويجات اللي ضروريين خصو ما قدش يمشي، خاف لا تبلع عليه الطريق ويخلي وليداتو هنايا. كاين بزاف تاع الناس. طلبوا الله اخوتي هذا الوباء يهزوا علينا سيدي ربي. شوفي مسكين هو ولدي اجي هنايا، ولدي شي مسكين هز يدو هكا، قول لهم يا ربي الله يهز علينا هذا الوباء. ها شوفوا ولدي مسكين راني نلبس له البيجامه، نقول لهم يا ربي تهز علينا هذا الوباء، يقول لهم يا ربي تهز، يا ربي تهز علينا هذا الوباء اخوتي. والله يحفظكم وينصركم ويعطيكم دعوه الخير جميعا اخوتي. راني ما قطعتش كاع من الفيديو، الله راه فوقي، واه ما قطعتش من الفيديو. ها نتوما كيما راني في داري، كيما صورت معكم وليداتي حالتي، ما عندي ما ندس عليكم. قلت لكم انا اختكم ايمان
نعيش معكم كيما راني، عدس نصوروا معكم، لوبيا نصوروا معكم، حويجات نصوروا معكم، درت البيض ومطيشه كي ناكل كيما الشعب كنصوروا ناكلوا معكم. ايمان اختكم راه بنت الشعب، ولين بغي لشي واحد شي حاجه تجيني، ومرحبا لاي واحد جا لداري مرحبا به، مرحبا والف مرحبا، بغا يجي عندي مرحبا والف مرحبا. هاني نقول لكم خوتي، ومازال ان شاء الله غادي نريقل واحد النمره خاصه غير صحاب اليوتيوب اللي بغى يجي عندي مرحبا به، واللي ما عندوش اليوتيوب واش قتلوا عليا يجي مرحبا به. اللي ما عندوش اليوتيوب بغى يجي مرحبا به، يقبل عليا اللي هنا قريب فرنسا ولا في اسبانيا ودايز لهنا لفرنسا فين ما بغى يكون، قبل عليا وبغى يجي عندي على راسي وعينيا. هادشي اللي كاين، هادشي اخوتي اللي كاين. وبالسلامه عليكم، وتحياتي لخوتي كاملين رجال مرارا بنت ولد، ها هو من يوم عند ولدي، وكنسلم عليكم ويسلم عليكم حتى ولدي يوسف.